أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة जहरा जहरा वक़फ़ किया यहाँ पे। अब हम
इयादा करके इसको पीछे से कैसे मिलाएंगे, कैसे पढ़ेंगे। हत्ता नरल्लाह जहरतन फअखज़तकुमुस्साइकतु व अंतुम तंजुरून। हत्ता नरल्लाह जहरतन फअखज़तकुमुस्साइकतु فأخذتكم وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون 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 وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى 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 عليكم المن والسلوى عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم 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 وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم فكلوا منها حيث شئتم فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب رغدا وادخلوا الباب رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم سجدا وقولوا حطة نغفر
لكم خطاياكم سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وسنزيد المحسنين وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين صدق الله العظيم.